السلام عليكم خوتي حبابي صحابي كاع الناس اللي كنعرفوا. احنا المغاربه ماشي اكثر تحسين من الايطاليين والفرنسيين والاسبانيين، وماشي اقل عرضه منهم لفيروس كورونا، ولكن احنا عندنا ثقه على اننا اكثر وعي واكثر حرص باش اننا نمر من هذه الضائقه ان شاء الله باقل الخسائر. خوتي المغاربه، جلس في دارك، تحمي راسك وتحمي جارك. الله يجعل سيدي ربي ينزل اللطف. اللهم إنا لا نسألك رد الخطأ ولكن نسألك اللطف فيه. السلام عليكم. Aïtmed Istma Azul Refon, Iledoun Abdelrahman Moumouch, étudiant-chercheur en master communication des organisations. تسميت مكتيرات خت مازيرت النظ إزيكسيلاني غنكاوري حلين نيغان كورونا نغد كوفيد 19 وكاني غنكات خمس وريحلي ديت هدات تودرت كل ما يتدون خفوا كال دماسيخا ديت ميتيزي بنادم سواير مثلا كنفق مجمع غيد نغد مجمع غيدم قن مسلام قن سيول قن مقرب قدم الزريغ نبقى الزريغ الفيروس، وبالتالي باش نحدو كتوادا الفيروس تخد الانتشارنس يخصها غنقيم كتقوم مالنا يخصها غن لازم تدروين النغ ادور نتفق سماني انتفادى جموعا انتفادى الزيارات العائليه انتفادى وفوق برا والنغور اللي كان الغرض نغتينو سكين افغي قدوتيد يقول سيمين سينا دالمان يرفنز. Rester à la maison, c'est sauver sa vie et sauver la vie des autres. Hello everyone, it's Shaima Abzika from Master Communication of Organizations. During this quarantine, we can all do a lot of action to protect ourselves. So please stay at home, protect yourself, protect your family, protect your loved one, and protect your country. Let's do this all together. أيتما ديستما أزول في اللون تلادي دون رابعة أدراق كيغ مستشارة جهوية غمس نتسقانسو سماسلا كيغ وسي طالبة باحثة غمس نسيرك الماستر تواصل مؤسساتي جامعة بن زهر غصد نيك ديس الماد كله نتوجس سلا فيديويا دي كله طلبة يكله إمزداغ نسوس مسا يكله إمزداغ المواطنين المغرب عموما باش تذكرن تدابير اللي تفرض وزارة الصحة وزارة الداخلية اللي تيجان الحجر الصحي غمس نتقوم معنا تسلم كله تمادونتاد ولا الفيروسات من كورونا فيروس كوفيد 19 يسي جاي تمادونت اللي مرنوفا الدواء يعني الحل الوحيد اللي تيجان كله نسكوس تقوم معنا نمستر وانا غتكوس تقوم معنا نقرا تقوم معنا نسالا كله تيويري وين. السلام عليكم، معكم مصطفى إريزي طالب السنة الثانية ماستر كوميونيكاسيون ديز اورغانيزاسيون مدينة أكادير. خوتي المغاربة، كنا كنعرفوا الوضعية الصعبة اللي كيعيشها بلادنا واللي كيعيشوها جميع بلدان العالم بسبب مرض فيروس كورونا. لذلك كنطلب منكم خوتي عافاكم باش نتجنبوا الإصابة بهذا المرض ونتجنبوا نأذيو عائلاتنا ونتجنبوا نأذيو كاع الناس اللي كنبغيو ونبقاو لازمين جارنا. عافاكم خوتي، بقاو في تيوركم. Bonjour, Mihek, étudiante en master communication des organisations. Chers amis, dans cette situation assez particulière, nous devons faire preuve de conscience, de citoyenneté et d'un haut degré de civisme. Notre vie et la vie de toutes les personnes qui nous entourent est en danger. Préservons-la en restant chez nous. مادي ستما اللي تسنت مادونتا اللي ميتيني كورونا فيروس يسكولو تكا امادان تقايت مادونتا دباهريرشن يقانا غدا نسفل دي التعليمات نغدا مسكتين الحملات التحسيسيه نسكت هو اللي اختينين الوزاره دا مسكتين الحكومه لنا افاد نحافظ في صحتنا وياد تا مادونتا دي سكات مادونتا دي تيسين صغبنا المسوياد يقاند انغاما غيك اللي سني غا مسكتين تيمينا افاد دورنيك السباب غا مسكتين انتشار الفيروسات غاميختكم مني qui est Kadima, c'est de la communication soft skills, étudiant chercheur en deuxième année communication des organisations. وشكل دراسات تساول في تمضمت اللي قال لا كورونا فيروس هتيتقا une maladie grave هتي تخشن هتي وتسهل ما نكسر نحدو إخصاء نقاور تقمي فرضا فوق تقمي إخصاء يرد نوشكا كلون ستيريليزي صبات نغس امان د الكول كلشي الحوايج اللي لسا نكشم نرشو الكول في غير اللي نسغا دعاد نسيرت ايفاس نغس الكول اقلي دنغ تنصر بي يصيغ ادور الفوق باش نحدو تمادونطاد الحمد لله كلشي متوفر نقرا ا ديستانس ترون نقرا ا ديستانس نخدم ا ديستانس الوغ ايغور لا ما نسكر برا دكون فوق نقاور ختقمي باش ان شاء الله تمادونطاد اتحدو افوس باش غياد ايفتور تمازيرتنا.
Bonjour, c'est Raja Najih, je suis la chargée de la coopération internationale au sein du conseil préfectoral d'Agadir et d'Outanan et je fais partie de la promotion 8 du master de communication des organisations de l'université Ibn Zohr d'Agadir. On est dans une période très serrée, on est dans une crise, mais les Marocains ont toujours démontré qu'ils sont courageux, qu'ils sont solidaires. Alors, pour battre le coronavirus, restons chez nous, restons vigilants, restons calmes, mais restons solidaires et surtout, restons positifs. Et montons nos vibrations de méditation et de prière. Courage. السلام عليكم، سميتي نادر كيبات، طالب بجامعة ابن زور في مسار ماستر كوميونيكاسيون دي زورغانيزاسيون. هذا الفيديو مبادرة منا طلبة لتشجيع إخواننا المغاربة على المكوث في ديارهم حفاظا على الصحة العامة لكافة المواطنين. عافاكم، حبا لأجدادنا وأبائنا، بقاو في ديوركم، والله إلا ما جات فيكم راه جات في خوتكم. Ne soyez pas des covidios. Lisez, jouez, découvrez vous-même. C'est l'occasion. Samar Chakrati, étudiante en master communication des organisations, Université Ibn Zohr. Je vous invite à rester chez vous. C'est sérieux. S'il vous plaît, restez chez vous. صباح الخير، معكم شادة حتى، طالبة في السنة الثانية ماستر كوميونيكاسيون دي زورغانيزاسيون أكادير. المغاربة راه حنا كنبغيوكم بزاف ومحتاجينكم تبقاو معنا، وباش تقدروا تبقاو معنا عافاكم المغاربة، بقاو في ديوركم باش تحافظوا على سلامتكم وسلامة عائلاتكم. اجيو نتحدوا جميع باش نواجهوا هذا الوباء ودوز علينا الأزمة كاملين بسلام. Bonjour tout le monde, frères et sœurs. J'espère que vous allez tous bien pendant cette situation critique où nous sommes harcelés par le coronavirus, un virus mortel. Protégez-vous, restez chez vous. Protégez vos enfants, votre famille et votre foyer qui vous a pris beaucoup de temps afin de le construire. Ne le détruisez pas en 2 jours. S'il vous plaît, protégez votre famille et restez chez vous. Restez chez vous.